تعرفنا في الأجزاء السابقة على كيفية حذف الملفات والمجلدات، وذكرنا أنه عند حذف المجلدات والملفات فإنه لا يتم حذفها بالفعل، ولكن يتم نقلها إلى سلة المهملات recycle bin، وذلك حتى نتمكن من استعادة الملفات أو المجلدات التي نقوم بحذفها عن طريق الخطأ. وتعرفنا في الأجزاء السابقة على كيفية حذف المجلدات والملفات بعدة طرق، ويمكن حذف المجلدات أو الملفات بطريقة أخرى، وذلك عن طريق الضغط مع السحب بالمجلدات أو الملفات إلى سلة المهملات. وللتعرف على هذه الطريقة نقوم باختيار مجموعة من الملفات من هذه النافذة، ثم نقوم بالضغط مع السحب بهذه الملفات إلى سلة المهملات، ونترك مفتاح الماوس يتم حذف الملفات من هذا المجلد. ونلاحظ أن الرمز الخاص بسلة المهملات تحول من سلة فارغة إلى سلة ممتلئة، مما يدل على وجود ملفات داخل سلة المهملات. وبالضغط المزدوج على الرمز الخاص بسلة المهملات recycle bin يتم فتح recycle bin، وتظهر الملفات التي قمنا بحذفها داخل الجزء details، ويمكننا استرداد أي من هذه الملفات إلى موضعه الأصلي. ولعمل ذلك نختار الملف الذي نريد استرداده، ثم نفتح القائمة المنسدلة فايل ونختار restore، أو نختار restore this item من الجزء recycle bin tasks، أو نقوم بالضغط بمفتاح الماوس الأيمن على هذا الملف ونختار restore من القائمة المختصرة، فيتم استرداد الملف إلى المجلد أو الموضع الأصلي الذي تم حذفه منه. كما يمكننا استرداد أكثر من ملف في نفس الوقت، وذلك عن طريق اختيار الملفات التي نريد استردادها، ثم نختار restore the selected items من الجزء recycle bin tasks، أو بالضغط بمفتاح الماوس الأيمن على أي من هذه الملفات واختيار restore من القائمة المختصرة. كما يمكننا استرداد جميع الملفات الموجودة بالrecycle bin إلى مواضعها الأصلية بالضغط على restore all items من الجزء recycle bin tasks. كما يمكننا استرداد الملف إلى موقع آخر غير موقعه الأصلي الذي تم حذفه منه، وذلك بالضغط على الملف بمفتاح الماوس الأيمن واختيار cut من القائمة المختصرة، ثم عمل لصق لهذا الملف في الموضع الجديد الذي نريد نقل هذا الملف به، وليكن سطح المكتب. فنضغط بمفتاح الماوس الأيمن في أي موضع خالي على سطح المكتب، ثم نختار paste من القائمة المختصرة. ويمكن أيضا استرداد الملف إلى موضع آخر غير الموضع الأصلي للملف عن طريق اختيار الملف الذي نريد استرداده، ثم نفتح القائمة edit ونختار move to folder، فيتم فتح المربع الحواري move items، فنقوم باختيار الموضع الذي نريد وضع الملف به، وليكن الديسكتوب، ثم نضغط move، فيتم استرداد الملف إلى سطح المكتب كما نرى. وكما ذكرنا سابقا فإنه عند حذف الملفات أو المجلدات فإنه لا يتم حذفها نهائيا، بل يتم نقلها إلى سلة المهملات، وبالتالي فإنه ما زال يشغل نفس المساحة على القرص الصلب. ولحذف أي من هذه الملفات نهائيا نقوم باختيار الملف الذي نريد حذفه، ثم نفتح القائمة فايل ونختار delete، أو نضغط على الملف بمفتاح الماوس الأيمن ونختار delete من القائمة المختصرة، أو نضغط على المفتاح delete من لوحة المفاتيح أثناء اختيار الملف، فتظهر رسالة لتأكيد عملية الحذف، فنضغط على المفتاح yes، فيتم حذف الملف نهائيا، وتصبح المساحة التي كان يشغلها هذا الملف على القرص الصلب متاحة للاستخدام مرة أخرى. كما يمكننا حذف جميع الملفات الموجودة داخل الريسايكل bin، وذلك بفتح القائمة المنسدلة فايل واختيار empty recycle bin، أو باختيار empty the recycle bin من الجزء recycle bin tasks، ثم نضغط yes لتأكيد عملية حذف الملفات، فيتم حذف جميع الملفات الموجودة داخل الريسايكل bin. ويمكننا التحكم في خواص الريسايكل bin بالضغط بمفتاح الماوس الأيمن على الرمز الخاص بالريسايكل bin واختيار properties من القائمة المختصرة، فيتم فتح المربع الحواري recycle bin properties، ويظهر به عدد من لوحات المتغيرات مساوي لعدد الهارد ديسك درايفز الموجودة داخل الجهاز، بالإضافة إلى لوحة المتغيرات جلوبال. ويمكن تعديل خواص الريسايكل bin لكل درايف على حدة، وذلك باختيار
Configure Drive Independently، ونقوم بتسجيل هذا الاختيار إذا أردنا تعيين قيم مختلفة لخواص الريسايكل بن على الأقراص الصلبة. ولضبط خواص الريسايكل بن الخاصة بكل درايف نقوم بالضغط على لوحة المتغيرات الخاصة بالدرايف، ثم نقوم بتعديل الخواص التي نريدها من خلال خيارات هذه اللوحة. ويمكننا تعديل خواص الريسايكل بن لجميع الدرايفز مرة واحدة، وذلك باختيار لوحة المتغيرات Global وتغيير الاختيار Use one setting for all drives. وبالضغط على أي لوحة متغيرات من هذه اللوحات نلاحظ أن خيارات هذه اللوحة غير فعالة، فنقوم بالانتقال إلى لوحة المتغيرات Global مرة أخرى، وباستخدام هذا المؤشر المنزلق نقوم بتحديد المساحة القصوى التي يمكن للريسايكل بن أن تشغلها على كل قرص من الأقراص الصلبة، وهي نسبة مئوية من مساحة القرص الصلب. والقيمة الافتراضية لهذه الخاصية هي 10% من مساحة القرص الصلب، ويمكن زيادة أو تقليل هذه المساحة عن طريق الضغط مع السحب لهذا المؤشر المنزلق. وفي حالة زيادة حجم الملفات أو المجلدات التي تم نقلها إلى سلة المهملات عن النسبة المحددة في هذه الخانة، فإن نظام التسجيل يقوم بحذف أقدم هذه الملفات التي تم نقلها إلى سلة المهملات، وذلك كي يحتفظ بالملفات الجديدة التي يتم نقلها إلى سلة المهملات. وعند تغيير الاختيار Don't move files to the recycle bin, remove files immediately when deleted، فإنه عند حذف الملفات أو المجلدات سيتم حذفها نهائيا ولا يتم نقلها إلى سلة المهملات. أما الاختيار Display Delete Confirmation Dialog فيعمل على إظهار رسالة تحذيرية عند حذف الملفات أو المجلدات لتأكيد عملية الحذف، وبإلغاء هذا الاختيار لا يتم إظهار الرسالة التحذيرية عند إجراء عملية الحذف للملفات أو المجلدات.